اللي اغتصبها واحد الشاب تما متدرب، هو اللي اغتصبها تما كاين. وقدمنا الشواهد ديالنا وقدمنا جميع التصريحات ديال البنيته، وكان واحد السيدي كانوا سجلوه لنا تما، سجلوه لنا في الولاية وما طلعوهناش عند قاضي التحقيق، وجميع الادلة عطيناهم، في التالي عطاوه براءه. ما فهمناش هذه البراءة هذه منين جاية، هذه البراءة فهمناش هذه البراءة كي دار لها. واش هذه البنيته هذه غتكذب على هذا السيد هذا؟ لا حقوق لا قوانين، واش حنا مواطنين؟ لا حقوق لا قوانين، باش حنا مواطنين، وباش حنا مواطنين. انا كنطالب غير بالحق ديال بنتي. بنتي تغتصبت في هذيك المؤسسة، المغتصب ديالها خدا السراح مؤقت، من بعد عطاوه براءه فاش شافوا الناس سكتوا على السراح عطاوه براءه. من بعد شنو كيطلبوا منا؟ شنو كيطلبوا منا كأم وأب؟ نمشيو ننتقموا حنا، نمشيو ناخذوا حقنا حنا. حنا بغينا حقنا بالقانون، باش ما ناخذوش بيدينا. حنا عندنا جميع الوثائق، عندنا الشهادة الطبية، عندنا الخبرة المضادة اللي هما اللي طلبوها بعد 6 شهور، والبنت فعلا تثبت انها مغتصبه. شنو خصهم نديروا اكثر من هذا الشيء؟ ما عندنا ما نديروا الا غناخذوا حقنا بيدينا. راه الا ما خدناش القانون حقنا اسيدنا، راه حنا غناخذوا حقنا بيدينا، والله حتى ناخذوه، وعندنا اللي ياخذونا. كرامتنا لازم تتصون. فين الحق فين القانون؟ كرامتنا لازم تتصون. فين الحق فين القانون؟ كرامتنا لازم تتصون. فين الحق فين القانون؟ حنا كنبكي. الوسائل اللي غديروها من بعد، الوسائل اللي غتاخذوا بها الوسائل اللي غنديروا من بعد، حنا بغينا حق ابتسام يتوخد، والقانون القضاء اللي تيحكموا ينصفوها. انها راها شاتكون هاد البنت هادي راه بنت الشعب، وماشي غير بوحدها، كاينين اطفال كثارين بغيناهم ينصفوهم وياخذوا لهم حقهم. الاحتجاجية حنا كنناضلوا حتى لاخر نهار في عمرنا، حنا المعركة مفتوحة، حنا مع جميع الدراري ومع جميع البنات. ان راه ماشي غير الحالة هذه، راه حالات كثرات. خص القانون يعطي اقصى العقوبات، الا ما عطاش اقصى العقوبات راه غتولي عندنا ماشي جرثومة، غيوليو عندنا جراثيم، حيت بالفعل راهم كاينين جراثيم غير ما باينينش. كاين اللي كيقول لك هو يدير الشبه والحنه لولادو ويجلس، حيت عارف القوانين ما كاينينش، حيت عارف غيوصل غير غيتشوه زعما وما غياخذش القانون. حنا مفتوحين، حنا شادين، حنا عاطين، حنا واقفين، بغينا حق الشعب ديالنا يتوخد. حنا راه ما غنتازلوش لا اليوم لا غدا، حنا مناضلين. المدونة المشبوهة ولاد الشعب يرفضوها، المدونة المشبوهة ولاد الشعب يرفضوها، المدونة المشبوهة، المدونة المشبوهة ولاد الشعب يرفضوها، المدونة المشبوهة ولاد الشعب يرفضوها، المدونة المشبوهة ولاد الشعب يرفضوها. الجمعية اللي كتنتمي ليها انت، الجمعية اللي كتنتمي ليها غدا نعطيك انا بلاش، انا ما كنديرش اشارة. هضري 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 هضري، شنو نقول انا؟ هذا حق وليداتنا كاملين. اولا كنقدم تحية للاسرة ديال المغتصبه، وكنقدم تحية اخرى للاطفال المسكوت عنهم في هذه البلاد، لان القانون المسكوت عنه. وهذا واحد النموذج، ولو انني خارج تغطيه ما يمكنليش نهضر على هاد الحادثة هذه. واحد النموذج ديال واحد الطفلة اللي هي واحد البرعوم طالع صغير، وحنا محتاجين واحد الاطفال اللي هما نقيين، تمدرس وصحة وما الى ذلك من حقوق الطفل. ما فيها باس الا ناضلنا، سواء كانت على صح ولا ماشي على صح، اننا نستمعوا لهاد الطفلة ونستمعوا لام هاد الطفلة، ونشوفوا انها حتى هي واحد الكائن كينتمي لهاد البلاد اللي من ضمن الحقوق المغتصبه، ماشي في الاعراض ولا في شي حاجة. هذا راه نموذج المواطنين ديال الاطفال ديالنا اللي كنترجاو بهم مغرب جديد، مغرب ديمقراطي، مغرب حداثي. هادو هما الناس. اللي كنتكلوا عليهم على غدا، راهم كيتغتصبوا، راهم ممنوعين من جميع الحقوق ديالهم. وهادو امهات لا حول لهن ولا قوة، كيترجوا من القانون، من جلاله الملك، ومن الناس اللي كيترأسوا هذا القانون. كناشدكم باش تاخذوا حق هاد الطفلة هادي، وتحية للجمع الكائن بهاد الساحة هادي. ولدي، بحكم انت طفل، شنو كتقول على هذا الشيء هذا؟ بحكم انك انت طفل. اننا السد ما يمكنش الدراري كبار يغتصبوا طفل او طفله في المجتمع، لان المجتمع يعادم ان الدري يغتصب الدريات. عادي عادي عادي. شنو كتقول على الاغتصاب ديال الدراري الصغار؟ الاعدام. اعدام. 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 خصهم يعطيهم 3 سنين الحبس.